حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من البكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة لو بتدوم شو بتبقى لذيذ ومهضوم، أما بالكسرة معلوم الكل من جنبك حيقوم. حلوة البسمة لو بتدوم شو بتبقى لذيذ ومهضوم، أما بالكسرة معلوم الكل من جنبك حيقوم. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة. احكيلي فهمني أكتر لما بتتبسم شو بتخسر، ولا القرش بإيدك بكتر لما الكسرة عليك بتكبر. احكيلي فهمني أكتر لما بتتبسم شو بتخسر، ولا القرش بإيدك بكتر لما الكسرة عليك بتكبر. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة. لما بتتبسم وبتضحك بسعادة بتقضي عمرك، أما الكسرة تزيد بهمك رح تتعب وبيتعب قلبك. لما بتتبسم وبتضحك بسعادة بتقضي عمرك، أما الكسرة تزيد بهمك رح تتعب وبيتعب قلبك. حلوة كتير كتير أحلى من التكشير. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكسير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة. حلوة البسمة لو بتدوم شو بتبقى لذيذ ومهضوم، أما بالكسرة معلوم الكل من جنبك حيقوم. حلوة البسمة لو بتدوم شو بتبقى لذيذ ومهضوم، أما بالكسرة معلوم الكل من جنبك حيقوم. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة. احكيلي فهمني أكتر لما بتتبسم شو بتخسر، ولا القرش بإيدك بكتر لما الكسرة عليك بتكبر. احكيلي فهمني أكتر لما بتتبسم شو بتخسر، ولا القرش بإيدك بكتر لما الكسرة عليك بتكبر. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة كتير كتير هالبسمة لو بتخليها أحلى من التكشير، اسم الله شو مفتح فيها. حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة حلوة أكتر، حلوة البسمة، حلوة البسمة، حلوة البسمة،